سنة 1940 الباحث جوزيف كامبل غادي يكتب واحد الكتاب سميتو The Hero with a Thousand Faces، البطل ذو الألف وجه. في هذا الكتاب هذا كيقدم واحد الفكرة أساسية، هي أنه جميع الأساطير عند جميع الحضارات القصص ديالها كتمر مع عدة مراحل، وهي اللي سماها مسيرة البطل. البطل كيبدا من واحد النقطة وكيدوز من عدة مصاعب، كيتلاقى مع واحد الأستاذ ديالو، كيتلاقى مع أصدقاء، كيتجاوز واحد العوائق كتكون قدامه، كيدابز مع واحد الوحش كبير، وفي الاخير كيعاود يرجع لنقطه البدايه ديالو. ولكن في داك الرجوع ديالو كتكون تغيرات شي حاجه، كيكون تعلم حاجات جديده ولا اكتسب شي حاجه جديده. هو صراحه اذا تمعنتي في هذه المراحل هذه كتبان لك بانه ما كتطبقش على الاساطير، ولكن كتطبق ايضا على القصص. اغلب القصص المشهوره اللي كنعرفوها فيها هاد مسيره البطل هذه. في نفس الوقت كل كاتب بارع، كل مبدع في المجال ديالو تياخذ هاد مسيرة البطل هادي وكيصنع منها شي حاجه واحده اخرى، كيتجاوز الحدود ديالها. وحده من اروع التجاوزات في نظري هي ما اسميه بصناعه العالم. بعض الكتاب ما كيكتفيوش بوصف العالم اللي كيعيش فيه البطل، بل كيصنعوا هذاك العالم بالقوانين ديالو، بالتاريخ ديالو، بالقصص ديالو، بالعادات، التقاليد واللغات ديالو. هاد العوالم هذه كيولي البطل غير جزء صغير من القصه، وكتولي قادر تعيش مع شخصيه ثانويه وكانها بطل في قصته الخاصه. مثال على هذا الابداع والتفاني في العمل هو ديال HP لوفكرافت والقصص ديالو ديال مسيرة كتولو. مثال واحد اخر هو جورج R مارتين ولعبه العروش. مثال ثالث هو ديال تولكيان والقصص ديال لورد اوف ذا رينجز. لكن الشخص اللي بغيت نهضر عليه اليوم هو يوشيهيرو توغاشي وسلسله القصص ديالو اللي سماها القناص. كنظن اذا بغيتي تكون كاتب بارع كل نقطه مزيانه هي تتبع الاشياء اللي دارها يوشيهيرو توغاشي في القصه ديالو. القناص بدات سنه 1998 ولحد اليوم مازال ما سالات. كاين اسباب صحيه اللي خلات الكاتب يحبس لواحد المده طويله، ولكن كاين واحد السبب واحد اخر علاش هاد القصه هذه مازال ما سالات. قبل ما نبدا نشرح تحديد من هنا للفوق غادي نحرق القصه كامله حتى لفين وقف الانيم. الا كنتي ما تفرجتيش فيها كنصحك تمشي تتفرج عاد ترجع باش ما تضيعش عليك هاد القصه الرائعه. اوكي نبداو. صناعه عالم كتاخذ وقت. اولا خاصك تحط الشخصيات الاساسيه، ومن بعد خاصك تشرح القوانين العالم اللي عايشه فيه، المواصفات ديالو، التكنولوجيا، الثقافيه، الجغرافيه والتاريخيه. الكاتب البارع ما كيحطش هادشي كامل في حلقات قلال ولا في صفحات قلال من القصه ديالو، حيت الا دار هكذا غادي يغرق المتفرج في كم هائل من المعلومات اللي صعيب يستوعبها كامله في دقه. هادشي علاش مثلا توغاشي ما كيشرح النين حتى الفصل 46 من القصه ديالو، يعني بشكل جد متاخر، مع العلم انه هاد القدره ديال النين هي القدره الاساسيه اللي مبنيه عليها جميع القوى في القصه ديالو. وهذه يمكن اول موهبه عند صناع العوالم، انهم كيخليوك تكتشف العالم ديالهم بسلاسه، بحيث كتستوعب جميع المعلومات وفي نفس الوقت كتكون تعرفتي على عده شخصيات وعشتي معها قصص مختلفه وارتبطتي بها. ولكن هذه النقطه ما هي الا بدايه. الهدف الاساسي من انك تصنع عالم هو انه ما تكونش عندك قصه خطيه واحده. مثلا في وسط قصه القناص كاين عده قصص مختلفه، كل وحده منهم كتدور حول مجموعه من الاشخاص، مثلا عصابه العناكب ولا الزودياكس. ما كاينش شخصيه رئيسيه في هذا الاصول، مع ان غون كيبان لينا بحال الشخصيه الرئيسيه، ربما حيت هو اول واحد شفنا ومتبعينه من الاول، الا انه كاين ديزارك مواسم على قدها كيلعب فيها غون دور جد ثانوي. باش نزيدو نشوفو كيفاش ان توغاشي حكم الفن ديالو ووصل لواحد المستوى رائع من الابداع في الكتابه، غادي نركز على وحده من القصص اللي اثارت الانتباه ديالي شخصيا بزاف وكتبين حنكه الكاتب. هاد القصه هذه هي لارك ديال نمل الكيميرا. بالنسبه ليا ان هاد القصه هذه، هاد الموسم هذا هو احسن ما دار في التاريخ ديال الشونين. الشونين هو واحد النوع ديال المانغا، وكنظن ان اي واحد تفرج فيه كيبقى مأثر به، نظرا للضوعه ديالو والنهايه ديالو المتقونه، ونظرا للتغيير المفاجئ في الجو ديال القصه اللي كيوقع فيه. كندوزو من قصه عنيفه نوعا ما، القصه ما كتبقاش فيها الشفقه بتاتا. لكن بالنسبه ليا كاين واحد العدد ديال النقاط صغير اللي كيخليو هاد القصه بالضبط تفوت بزاف ديال القصص اللي قريت ولا تفرجت فيهم من قبل. اول حاجه هي الكاريزما ديال الشرير.
小麦と出会って強さにもいろいろあると学んだ。例えばここへ来る途中、要は子供を殺した。あの子供がもしかしたらある分野で用意大した意味もなく。واحدة من النقاط الأساسية اللي تيعتمدوا عليها بزاف ديال الكتاب الكبار هي أنه كيكون عندك واحد الشديد، واحد لونتاغونيست اللي عنده كاريزما كبيرة بزاف. بهذه الطريقة هذه الشديد كتولي القصة ديالو كتوازي القصة ديال البطل، وما تيبقاش غير عائق خاص البطل يتجاوز. هذا الشيء ظاهر بزاف في هذه القصة هذه ديال النمل الكاميرا مع القصة ديال الشديد الكبير اللي هو ملك النمل، وغادي نرجع ليه من بعد. ولكن واحد الحاجة واحدة أخرى اللي كيستعملها توغاشي في وصف الشديد في هذه القصة هذه واللي كتجيني رائعة هي ما أسميه fear by proxy. كيقول عبقري الإخراج ألفريد هيتشكوك: There is no terror in the bang, only in the anticipation of it. يعني شنو اللي تيخليك انك تخلع في واحد القصه؟ شنو اللي كيطلع التوتر ولي زونجو ديال القصه ديالك؟ ماشي ديك اللحظه النهائيه، ماشي ملي كيموت الشديد، ماشي ملي تنشوفوا الشديد، بل ملي كنكونوا كنتعقبوا شنو يمكن يدير الشيء، ملي كنكونوا كنتعقبوا القوه ديالو والقدرات ديالو. وهذه القضيه هذه هي علاش توغاشي ما تيقدمش لينا ملك النمل بواحد الطريقه مباشره، بل كيدوز من عده مراحل عاد كيوصل لينا باش يوصف لينا القوه ديال هذاك ملك النمل. القصه كتدور حول واحد النوع ديال النمل اللي الا كلاو واحد الكائن كتولي عندهم قدرات ديال داك الكائن بشكل جد مبسط. السائد كيشرح لنا كيفاش عند هذا النمل هذا كاين مستويات من القوه بحال عند النمل في الحقيقه. كاين عسكر عاديين، كاين ضباط، كاين جنرالات، وكاين فوق هاد الناس هادو كاملين الحرس ديال الملك. وفوق الحرس ديال الملك كاين الملك براسو. اولا توغاشي كيقدم لنا العسكر العاديين، وهنا كنشوفوا بانه صحاح، ولكن البطل والاصدقاء ديالو واخا هكا كيقدروا يغلبوهم. من بعد كيقدم لنا الضباط، وكيبين لنا بان هاد الضباط هادو صحاح وكيهزموا بسهوله شخصيات ثانويه كنا شفناها في مواسم سابقه. ومن بعد كيقدم لنا مدابزه ما بين هاد الضباط هادو وما بين البطل غون والاستاذ ديالو كايتو. بهذه الطريقه هذه كنشوفوا القوه ديال الضباط، ولكن اللي كنشوفوه بزاف هو القوه الخارقه ديال الاستاذ ديال غون كايتو، بحيث انه كيقدر يغلبهم كاملين بدقه واحده. ثم كتجي اول لحظه حاسمه في غفله تامه، ابطال كيتلاقاو مع بيتو، وحده من الحراس ديال الملك. حنا كمتفائجين كنكونوا شفنا القوه ديال كايتو، اذا كنكونوا متوقعين انه العراك بيناتهم غادي يكون صعيب، ولا على الاقل انه غادي يقد يجرحها ولا يخلي فيها واحد لامارك. ولكن اللي كنلاحظوا هي بانه بيتو كتغلب الاستاذ ديال غون بواحد السهوله كبيره وكتقطع عليه الراس ديالو وكتقتلو. ثم من بعد هذا الشيء كامل عاد كيبان الملك، وكنكتشفوا بانه اقوى باضعاف مضاعفه من الحراس ديالو، اللي اقوى باضعاف مضاعفه من الاستاذ ديال غون، اللي اقوى باضعاف مضاعفه من البطل غون راسو. وهذا التصاعد في القوى كيخليك تقول مستحيل شي واحد يقدر يغلب هذا الملك هذا، وكتكون عندك فكره مزيانه على مستوى الضعف وعلى التوتر ديال القصه ومستوى الصعوبات اللي غادي يواجهها البطل ديالنا والانسانيه في محاربه هذا النمل. فهنا توغاشي تيطبق بطريقه رائعه المقوله ديال هيتشكوك، عوض ما يورينا مباشره القوه ديال الشديد بقى غادي نقطه بنقطه كيورينا شكون صحاح من شكون، وكيطلع في التوتر ديال القصه حتى وصلنا لاعلى الهضم فين كاين ملك النمل. النقطه الثانيه هي تشابك المسيرات، وكنظن بان هذه النقطه هذه كيستعملوها بزاف الكتاب الناجحين في صناعه العوالم. في هذه القصه كل شخصيه عندها هدف باغا توصل ليه، وكل شخصيه رئيسيه ولا ثانويه كتدوز من مسيره البطل ديالها بما في ذلك الاشرار. هذا التداخل كيخلينا نوصلوا لدرجه في الاخير ما كنبقاوش عارفين شكون الشرير وشكون المزيان، واش بصح عدل ان ملك النمل يتقتل، واش ماشي الانسانيه هي اللي ما مزياناش. واحد الحاجه لاحظتها ملي نعاود تفرج في هذا الارك هي انه مسيره البطل ديال الشديد ميدويم هي في الحقيقه المسيره العكسيه اللي غادي يدوز منها غون البطل. هذه النقطه هذه رائعه وما كتلاحظش في الاول. تبعوا معايا في القصه كامله، غون البطل عمو غادي يتلاقى مع ميدويم الشديد، ولكن في نفس الوقت مسيره البطل ديال غون غادي تكون هي المسيره العكسيه ديال ميدويم. هذه بعض الامثله. في بدايه القصه غون كيدابز مع واحد من ضباط النمل، ومع انه كيهزمو لكن الضابط كيرجع من الله وكيبغي يهجم على غون قبل ما يعتقل الاستاذ ديالو كايتو، وتيقول ليه ديما خاصك تنيش على الداس. من جهه الاخرى اول مره ميدويم كيقتل بنادم كيحطم الراس ديالو، ومنين كيذوق هذاك الانسان ما كيعجبوش. بيتو اللي كتعلمو حتى هي كتقول ليه ديما خاصك تحافظ على الداس. غون كيدابز مع ناكلز باش يزيد يتصحاح،
ميدويم كيدابز مع كوموغي في لعبه الكونجي باش يزيد يصحح. في الحالات بجوج الخصم ديالهم كيجبد عليه بنعسه قبل من الماتش. في الحالات بجوج ميدويم وغون كيقولوا بان الخصم ديالهم غبي. في الحالات بجوج ميدويم وغون كيتعصبوا حيت الخصم ديالهم ما كيستعملش القوه ديالو كامله. وفي الحالات بجوج غون وميدويم كيخسروا في جميع المحاولات والسبب في الاخير كيكون هو النان. ولكن في اخر هذا التدريب هذا بينما غون كيعترف بالضعف ديالو وكيتأزم، ميدويم كيوصل لنتيجه معاكسه ديال انه القوه الفيزيولوجيه هي اهم حاجه، واخا يخسر في لعبات الكونجي فحتى حاجه ما تبدلات عنده. هاد التوازي في اللحظات كيبقى مستمر بين ميدويم وغون، لكن القضيه كتبقى تقلب بشويه بشويه. ميدويم اللي كان عنيف وكيعترف غير بالقوه غادي يولي اكثر انسانيه، بينما غون اللي كان رمز ديال البراءه غادي تولي عنده رغبه دمويه ديال الانتقام. مع الوقت كنشوفوا شويه من غون في وسط ميدويم وشويه من ميدويم الاصلي في وسط غون. اللي خاص نفهموا هو انه غون وميدويم بجوج اطفال، بجوجهم في طور تكوين الشخصيه وتكوين نظره على العالم، ولكن بينما غون تزاد بنظره بريئه ولطيفه للحياه، ميدويم تزاد بنظره عنيفه ومحتقره للانسانيه. لكن من خلال مسيره البطل المتوازيه ديال هاد الجوج فان كل واحد منهم غادي يتعلم واحد شويه من الاخر، وهذا الشيء مره اخرى بلا ما يتلاقاو كاع. في اخر القصه البراءه ديال غون كيدخلها شويه من الحزن والكره والعنف ديال ميدويم، بينما الكره والعنف ديال ميدويم كيدخلوا شويه ديال الانسانيه والبراءه ديال غون. هادشي علاش كيبقى فينا الشديد في الاخير، حيت خدا بعض صفات البطل. فاذا بغيتي تكون كاتب ناجح عزيزي المتفرج خاصك توصل لهذا المستوى من الكتابه، باش انك تستعمل رموز وطرق ايكونوغرافيه خفيه اللي واخا ما كيشوفوهاش القارئ مباشره كتاثر عليه في الحديث. وبالحديث على الرموز لاحظوا كيفاش الطفوله رمز البراءه كتحطم جوج مرات. في البدايه ميدويم كيقتل طفله وكياكلها بدم بارد. في الاخير غون كيفقد الصفه ديالو الطفوليه وكيولي جسديا راجل. هنا الايكونوغرافيه ديال القصه كتلعب على الفهم ديال المتفرج. لاحظوا ايضا كيفاش ميدويم عمو خسد بصح شي عراك، عمو اصلا لقى راسو في عراك صعيب. الحرب اللي دوزها ما كانتش حرب فيزيائيه في العالم المادي، كانت حرب روحانيه مع القيم ديالو والجزء الانساني في الداخل ديالو. وهذا الشيء جد رائع في قصه اللي الاساس ديالها هو المدابزه والعنف. اخر نقطه اللي كنظن بانه الا ما كانتش ما كاينلاش اصلا تكتب قصه هي شنو باغي تقول في هذه القصه هذه. ماشي شنو باغي تقول على البطل وشنو كيدوز منه، ولكن شنو باغي تقول على القارئ، شنو بغيتي يفهم، شنو الملاحظه اللي عندك على المجتمع ولا على الانسانيه ولا على التجارب ديالك الخاصه اللي بغيتي ان القارئ توصل ليه. في القصه ديال توغاشي مثلا كل موسم كيعاود شي حاجه على المجتمع اللي كنعيشوا فيه وعلى العلاقات ما بين الناس. فالموسم ديال كيميرا انت كنشوفوا بان عنده واحد النظره جد سيئه على الانسانيه، على الطريقه باش كنتعاملوا بها حنا مع الطبيعه، وعلى شنو يقدر يوقع الى الطبيعه انتفضت علينا وتعاملت معنا بنفس الطريقه اللي كنتعاملوا معها حنايا. في القصه ديال عصابه العناكب مثلا كنلاحظوا بانه كيعاود قصه الناس المهمشين، الناس اللي ما كتسوقش لهم المجتمع، الناس اللي كثره الفقر ديالهم ما كنشوفوهمش منين كندوزو، وشنو يقدر يوقع الى هاد الناس هادو تعطاتهم القوه باش يفاضوا راسهم في المجتمع، باش يقولوا للمجتمع اللي عايشين فيه ها حنا كاينين. العنف اللي كتستعملوا عصابه العناكب الطريقه الدمويه باش كتقتل، وكونهم هما الشخصيات الرئيسيه الوحيده اللي عماهم ما كيحاولوا يتخبعوا ولا يخبعوا القوه ديالهم للخصم ديالهم، كيبين بطريقه واضحه هاد القضيه هذه. عصابه العناكب جايين من واحد المنطقه اللي حتى واحد ما كيتسوق ليهم، والارض ديالهم كامله هي مزبله ديال باقي الاراضي. هادشي كامل ما كتقولوش القصه، توغاشي ما كيقولوش بطريقه مباشره من غير في بعض المقولات من لهنا ومن لهنا في القصه ديالو، ولكن اي ملاحظ كيتمعن في شنو بغا يقول كيفهم هادشي هذا. هذه بالنسبه ليا هي القمه ديال الكتاب، هي شنو النتيجه الاخيره، شنو غادي يبقى مع القارئ منين غادي تسد الكتاب ديالك ولا غادي تفرج في اخر حلقه من القصه ديالك. هاد الاسباب كامله اللي عطيت هي علاش كنظن بانه القصه ديال القناص هي بصح تحفه في السرد. وغير باش نسالي ونجاوب مرة أخيرة على السؤال ديال البداية، كيف تصبح كاتبا بارعا؟ فتبع شنو دار توغاشي، خاصك تتقن قوانين اللعبة ثم تصنع لراسك قوانين جديدة كتلعب بها نتايا. اللي كنقولوا أنه ماشي تاخد داكشي اللي كيدير وتعاود تنقلو بطريقة متوازية كما هو، ولكن
وحدد داكشي اللي كيدير. كيف ما في اي فن خاصك تسمو فوق القواعد، فانه حتى في الكتابه خاصك تفهم القواعد وترجعها اداه وتفوتها. وباش توصل لهذا المستوى السر الوحيد في نظري هو العمل. قصه الكاميرا انت مثلا خدات مطوغاشي 8 سنين من حياته باش كملها، وهذه ما هي الا موسم واحد من القصه الكبيره ديال القناص اللي كيكتب فيها، ومن العالم الكبير اللي صنعوه هذا الكاتب. دازت اكثر من 20 عام على بدايه حكايه القناص، وربما غتاخذ 20 عام واحده اخرى قبل ما تسالي، ولكن الامر اللي متيقد منه هو انه غادي تبقى تحفه في السرد ورمز لما يمكن ان ينتجه خيال الانسان. شكرا وتهلا.